زي ما قلنا في الفقرة الأولى إنه مع نهاية الخمسينات في القرن العشرين كان موجود الحكم الملكي التقليدي، لكن برضه زي ما قلنا رياح التغيير كانت تهب على العالم العربي. مصر نجحت في حركة الضباط الأحرار بجمال عبد الناصر في إسقاط الملكية في مصر آنذاك سنة 1952. كان ده إلهام شديد لجيل كامل من الشباب العربي بأحلام الوحدة والتحرر، ومن ضمنها دولتنا اللي احنا بنتكلم عنها النهاردة، ليبيا. داخل أروقة الكلية العسكرية في بنغازي كان هناك ضباط شبان يستمعون بشغف طبعا لخطابات عبد الناصر عبر إذاعة صوت العرب. من بين هؤلاء برز شاب في 17 من عمره اسمه معمر القذافي. معمر قادم من عائلة بدوية بسيطة من قبيلة تدعى القذافة في سرت. كان القذافي متأثر جدا بعمق بالفكر القومي العربي، وقد بدأ منذ عام 1959 بتشكيل خلايا سرية داخل صفوف الطلبة العسكريين. لم يكن القذافي وحيدا في هذا المسعى، التف حوله مجموعة من الضباط الشبان الذين تقاسموا معه الرؤية نفسها. من بين الشبان دولت كان عبد السلام جلول، قادم من قبيلة المغاربة في بني وليد، والذي أصبح لاحقا الرجل الثاني في التنظيم. أيضا أبو بكر يونس جابر من قبيلة المغاربة أيضا، الذي تميز بخلفية العسكرية الصلبة، والخويلد الحميدي من جبال نفوسة، الذي جلب معه تجربة المناطق الجبلية الأمازيغية. انضم إلى التنظيم أيضا مصطفى الخروبي من مصراتة، ومحمد نجم من طرابلس، عمر المحيشي من زليتن اللي كان من أكثر الأعضاء تعليما وثقافة، وعوض حمزة من فزان ممثلا للجنوب الليبي، ومختار القروي أو الجروي من الجبل الأخضر، وبشير هوادي من مسلاتة، ومحمد المجريف من طبرق الذي كان يمثل الشريط الساحلي الشرقي. كان التنوع الجغرافي والقبلي لهؤلاء الضباط مقصودا، إذ سعى التنظيم إلى تمثيل مختلف مناطق ليبيا وقبائلها، مما يمنحه قاعدة شعبية واسعة عند الحاجة. لكن ما جمعهم كان أقوى من الانتماءات التقليدية. اللي جمعهم إيمانهم بالقومية العربية ورفضهم للنظام الملكي الذي اعتبروه متخلفا تابعا للغرب، طموحهم لإحداث تغيير جذري في بلادهم. عمل التنظيم بسرية تامة طوال الستينات، موسعا شبكة خلاياه داخل الجيش الملكي الليبي، وكان الأعضاء يلتقون خفية أو خفية، يتناقشون في السياسة والعقيدة القومية، ويخططون ليوم تكون فيه الظروف مواتية للتحرك. لم يكن أحد يعلم أن هؤلاء الضباط الشبان المنتمين إلى الرتب الدنيا والمتوسطة سيغيرون مسار التاريخ الليبي بعد بضع سنوات.